3. السلام عليكم. اليوم رانا في محل بشار، نعاودو نعطيكم عنوان تاع محل بشار. رانا بجانب سينما ريكس، en face الابتدائية باستر. هكا العنوان بدرو. اليوم راهو دخلنا تريكو، كاين grande taille، كاين petite taille، كاين هك بال col، فيه les tailles من 2 حتى ل 6، من 2 XL حتى ل 6. عندنا 6 نشوفوها، هذه 2 XL، هذه 6، 6 تاعو ما شاء الله تلبس. هذه grande taille راهي متوفرة في جميع المحلات بما فيهم محل بشار. هذه 5، تريكو ما شاء الله راهو متوفر تاع la Chine، les tailles من 2 XL حتى ل 6. هكا روح زيدنا درك هذاك الموديل اللي دخل البارح. كاين الموديل هذا دخلنا البارح، رانا درنا لكم عليه فيديو في محل بالعباس. هكا درنا لكم عليه فيديو في محل بالعباس، راهو متوفر في محل بشار. هذه واش من taille؟ 7. 7. هذا ثاني فيه من ال 4 حتى ال 8 XL، فيه من ال 4 حتى ال 8. هذا مش كيفو. معليش لا علينا. هذا في لاكوست كاين تريكو، راه دخل التريكو بقوة في محل بشار. كاين هكا في لاديداس، ها normal normal هادي هكا في l'arrière. هذه 6 XL تاعو ما شاء الله، ال motif تاعو كان مخدوم مليح بزاف. نعاودو لكم محل بشار راهو بجانب سينما ريكس، en face الابتدائية باستر. هكا نايك ثاني تاعو ميش خياطة. هذا ال grande taille، هذا كامل اللي رانا نعتو لكم فيه ال grande taille. نروحو درك للتريكو اللي مش grande taille. كاين هكا في لاكوست، هذا راهو عاود دخل هكا في لاكوست وفيه les couleurs. البضاعة هذه اللي رانا نعتو لكم فيها راهي كاينة في جميع المحلات بما فيهم محل بشار. هكا هذا الطومي قوة الطومي هذا مليح بزاف بزاف. عطنا نشوفها. كاين كيما البولو هذا ثاني مليح مليح بزاف، يجي simple. سنا تريكو في بشار ال grande taille راهو متوفر على مدار الاسبوع، راهو كاين هكا فايت 100 موديل كاين. هذا ثاني راهو متوفر. وال prix عندنا تريكو تاع 150، عندنا تاع 180، عندنا ال grande taille يدير 200 الف هكا. وكاين تاع 100 mille، كاين تريكو تاع 100 mille.